اللهم يا منزل البركة، اللهم يا منزل البركة، اللهم يا مفتح الأبواب، افتح لنا أبواب رحمتك، وافتح لنا أبواب فضلك، وافتح لنا أبواب مغفرتك يا مفتح الأبواب. اللهم يا مجيب الدعوة أجب دعوتنا برحمتك يا رحمن. اللهم يا رحمن الدنيا والآخرة ارحم حالنا وارحم عيالنا وارحم حال جميع المسلمين يا خير الراحمين. واحفظنا من جميع آفات والأمراض يا خير الحافظين. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا يا خير الرازقين، يا خير الرازقين، يا خير الرازقين. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اغفر لنا وللوالدين وارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر لنا واغفر لنا خير الغافرين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب. امين يا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب